عمل لسله رائعة، شو هالتمريره يا عقل، شغل عقله لاقصى الحدود، وايفي عم يسجل.